بطل بطل بطل. خلي يصور قنوات ولا واحدة. الشعب خادمك ماجستير استاذ جامعي، الدولة كالناس متعيني. هاي الشباب كلها مظلومة، الشباب كلها فقره. يلا احسن على راسك. زين هو رئيس وزراء وقائد عام للقوات المسلحة ما يقدر يعتقل هاي الميليشيا؟ يقدر لو ما يقدر؟